السلام عليكم. ما معنى تناسخ أرواح؟ تناسخ أرواح يعني الكائن الحي بعد وفاته بتنتقل روحه إلى كائن آخر. تناسخ الأرواح دي فلسفة بتؤمن بيها ديانات البوذية والهندوسية والجينية والسيخية. تناسخ الأرواح معناه ولادات متكررة للروح تنتقل بين الكائنات الحية المختلفة. أصحاب هذه الديانات بيقولوا إن إحنا هدفنا من الحياة إن إحنا نتوحد مع المطلق علشان نتخلص من هذه الولادات المتكررة. التوحد مع المطلق اسمه في البوذية النيرفانا، واسمه في الهندوسية الموكشا. لكن من قال أن الولادات المتكررة عذاب؟ أغلب البشر لو سألتهم نفسكم تجربوا الحياة مرة أخرى يجيبوا بنعم، ولو خيروا بين الموكشا اللي مش عارفين عنها حاجة وبين الولادات المتكررة فأنا أثق إن هم هيختاروا هذه الولادات المتكررة. مشكلة أصحاب هذه الديانات الوثنية إنهم شايفين الدنيا شر محض، نظرة تشاؤمية، لكن هذا كذب. فالعالم فيه خير ونعم لا تحصى. الموكشا والنيرفانا هما خلاص وهمي من شيء غير موجود. فلسفة تناسخ الأرواح بتتعرض لأربع إشكالات كبرى. الإشكال الأول والمعروف بإشكال ترتليان يقول هذا الإشكال: إذا كان تناسخ الأرواح صحيحا فلماذا لا يولد الرضع بالقدرات العقلية للبالغين؟ الإشكال الثاني، وهذا الإشكال ينسف فلسفة تناسخ الأرواح تماما. تناسخ الأرواح بيعتمد على فكرة أزلية الولادات المتكررة، فكل مولود كان في كائن قبله وهكذا إلى ما لا نهاية. لم يكن البوذيون والهندوس يعلمون أن العلم سيقطع يوما بأن للحياة بداية. الأرض نفسها لها بداية وليست أزلية. ثبت علميا بصورة قاطعة أن الحياة على الأرض لها بداية، فأزلية تناسخ الأرواح هي أكبر فكرة خرافية عرفها البشر. الإشكال الثالث، لو كان تناسخ الأرواح صحيحا فالمفترض أن أعداد الكائنات الحية ثابتة منذ الأزل لأنها تتناسخ فيما بين بعضها البعض. الروح بتنتقل من هنا تروح هنا، فالمفروض أعداد الكائنات ثابتة، وهذا لا يقوله عاقل اليوم. فقد ثبت أن هناك زمان الكرة الأرضية ليست فيه أصلا، فالأرض لها بداية بإجماع البشر اليوم. أيضا كان هناك زمان لم تكن فيه كائنات حية. أيضا كان هناك زمان كانت فيه الكائنات الحية أعدادها قليلة ثم ازدادت مع الوقت. أيضا كان هناك زمان أعداد البشر أقل مما هم عليه اليوم، وهذا بإجماع البشر. فكيف يحدث تناسخ أرواح ثابت أزلي؟ لو كان تناسخ الأرواح حقيقة فكيف ظهرت أعداد أكثر من البشر مع الوقت؟ ما مصدر أرواح هذه الأعداد الجديدة؟ يبدو أن مؤلف فلسفة تناسخ الأرواح كان راهبا في مغارة لم يخرج منها منذ ولادته ولا يعرف شيئا عن الدنيا. هذا الإشكال يبين جنون هذه الفلسفة وكيف أن من يعتنقها ليس من جملة العقلاء. الإشكال الرابع، لماذا لا يوجد من يتذكر الحياة السابقة التي كان فيها إلا من أبناء هذه الفلسفات؟ كان في واحدة أمريكية اسمها روس سيمونز ادعت أنها تناسخ روح لواحدة أيرلندية اسمها بريدي مورفي، وبدأت تستحضر حياة بريدي مورفي. طبعا الباحثين بدأوا ينقبوا في حياة هذه السيدة لغاية ما اكتشفوا أن لها جارة قديمة اسمها بريدي مورفي بتنقل عنها ذكرياتها في أيرلندا وتنسبها لنفسها. فتناسخ الأرواح وهم وخيال وكذب. يقول بول إدواردز وهو رئيس تحرير موسوعة فلسفية والأستاذ بجامعة نيويورك، يقول تناسخ الأرواح مجرد خيال ويتعارض مع العلم الحديث. طيب واحد هيسأل ويقول لك في هذه الديانات على أي أساس تنتقل الأرواح بين الكائنات الحية؟ هذه الديانات بتقول إن الروح بتنتقل من كائن حي لآخر بعد وفاته بحسب عمله، حاجة اسمها الكارما، الثواب والعقاب. لو واحد عمل حاجة حلوة روحه بتنتقل لكائن أرقى، حاجة وحشة روحه بتنتقل لكائن أدنى. الكلام ده معناه إن المرضى والمعاقين يستاهلوا اللي هم فيه لأن هم عملوا حاجة وحشة في حياة سابقة. ده بيدمر معنى الإنسان، بيدمر معنى مساعدة الفقراء والمساكين والمرضى والمعاقين. ولو أن هندوسيا ساعد أحد هؤلاء المرضى أو المعاقين
يبقى هذا الهندوسي لا يحترم الكارما. طبعا هذا الكلام يتعارض مع فطرة كل إنسان. منهج منحرف ناتج عن فلسفة عبيطة اسمها تناسخ الأرواح، منهج بيؤدي إلى مصالحة التخلف والظلم. المجتمع الهندوسي نتيجة فكرة الكارما وتناسخ الأرواح أصبح مجتمعا طبقيا. الريج فيدا، ودي أحد الكتب الهندوسية، بتقرر أن البشر ينقسمون إلى 4 طبقات، بدءا من البراهمن اللي هم المعلمين والكهنة، وانتهاء بالشودرا اللي هم الخدم. طبقة كل إنسان بتحدد أكله ولبسه. ممنوع واحد من طبقة يتجوز من بنت من طبقة تانية. طبعا مؤخرا تم إلغاء طبقة الشودرا اللي هم الخدم، لكن ما زالت هذه الفكرة موجودة في الكتب المقدسة الهندوسية زي الريج فيدا، وما زالت تطبق في القرى الهندوسية. بالمناسبة هذه الفكرة، فكرة الطبقية وتناسخ الأرواح والكارما، كانت سبب انتشار الإسلام بسهولة في الهند. فالإسلام حركي ديناميكي يسعى لمصالحة الفطرة ومخاصمة التخلف والظلم، بينما الهندوسية تسعى لمخاصمة الفطرة والتصالح مع التخلف والظلم. فالشودرا يستاهلوا اللي هم فيه، لأنهم في مرحلة سابقة وفي روح سابقة وفي كائن آخر عملوا أخطاء، وده اللي خلى كتير من الهندوس يسيبوا هذه الديانة ويعتنقوا الإسلام بسهولة. الإسلام يسعى للارتقاء بالنفس الإنسانية وتجاهل مفاهيم النسب والحسب وكل هذه الجاهليات. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يأتيني الناس بأعمالهم وتأتوني بأنسابكم، فكلنا نولد أبرياء، وداخلنا فطرة السعي لفعل الخير، فطرة إعانة المساكين والمرضى والمحتاجين والمعاقين. هذه الفطرة تتوافق مع الإسلام، فشتان بين طريق الأنبياء وطريق الوثنيين. فليس هناك طبقات ولا كرمة ولا تناسخ أرواح ولا ولادات متكررة ولا كل هذا الهراء، ولا يكون الموت في الحياة الدنيا إلا مرة واحدة. قال ربنا سبحانه: لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى. فالحمد لله على نعمة الإسلام. اللي عاوز يطلع على عقائد هذه البلاد أنا أوصيه بكتابي الإلحاد الروحي. الكتاب هدية لكم في أول رابط في وصف هذا الفيديو، والسلام عليكم.